حلب السكري. قصف جوي يستهدف ملازم المدنيين. يلا يا اخوان يلا.